السلام عليكم. اليوم جيتكم بفيديو جديد، وهو لي بتي بان شوكولا، خبيزات بريوش محشيين بالشيكولا. واش نسحقوا في هذه المقادير؟ نسحقوا 40 غرام زبده طريه، حراره الغرفه هي من غرفه كبيره وربع تاع زبده. نسحقوا 3 مغارف كبار تاع حليب لحظه، 3 مغارف تاع السكر، كاس ونص فرينه هي تاع 250 مليلتر كيساني، ونص كاس ما دافي بغرفه كبيره خميره، حبه بيض، وزوج باكيات تاع سكر فانيي والشوكولا اللي عندكم. انا عندي لي باستي، راني حنستعمل لي باستي، وعندكم نص مغرفه صغيره تاع الملح. نروحوا مع المقادير ونعاود معاكم. نبداو مع طريقه التحضير. بسم الله. نبدا بغرفه كبيره تاع خميره تاع الخبز، فوالا 3 مغارف تاع سكر راني درتهم، وحده، زوج، 3، نص كاس هو 120 مليلتر، نص كاس ما دافي، دافي ماشي سخون. نحرحروا هذه الخميره مع السكر، نزيدوا لها هذوك 3 مغارف تاع حليب لحظه، من بعد نزيدوا لها هذيك الفرينه، نبدا نص كاس، ونزيد الكاس هذاك هاوليك، ندخلو بشويه، نستعمل هنا يدي، نص تاع الفرينه، ومن بعد نكسر هذيك حبه تاع البيض هايليك فوق ديك الفرينه باش ما تكسرناش الخميره. نديرو نص الكيله تاع الفرينه، ومن بعد ندخلو هذاك النص الكيله تاع هنايا كي ولينا في النص، نديرو نص مغرفه صغيره تاع الخميره تاع الملح بلوتو، سمحولي، وندير لي سكر فانيي. هنا ندير زوج ساشيات تاع سكر فانيي، الاولى والثانيه، نبدا نخلط هكذا، ونكمل هذاك الفرينه اللي قعدت، فوالا، ونبدا نعجن غير هكذا، غير بصبعتيه هكذا. انا درت لكم كميه صغيره، وكي تسيوهم ولا عجبوكم خدموهم بكميه كبيره. من بعد ماني لميت هذوك المكونات كامل، عجنتها غير شويه برك لميتها، نضيف لها هذوك 40 غرام تاع الزبده، قلت لكم غرفه كبيره وشويه مام براس تاع الغرفه، ونقعدوا ندخلوا هذيك الزبده حتى تولي لنا لاباط مول وبغيونت، تكون الاستيكي وتبرق. نخدمها هكذا بيان، غنحطها فوق البلان طرافاي، نعجنها حتى تدخلها الزبده هذه كامله. يا نورمالمون اللي عنده البيتران يحطها في البيتران، انا درتها قدامكم هكذا، ديروها نتوما باليد، خاطر سهله هاد لاباط، كان شفتها واعره كنت نديرها في البيتران. دوك نعجنها مليح ونوريها لكم كي تنعجن. شوفوا كيف راني نخدم فيها، غير بالكوبات فوق البلان طرافاي، شوفوا ما تزيدولهاش لا فارين، هكذا غير بالكوبات. لاكون اللي عنده لاكون، اللي ما عندوش يدير بالغرفه تاع اللوح، وهي لازمنا لاكون. شوفوا هكذا ندخلت لها هذيك الزبده
فوالا. منديرلهاش فرينه بزاف، نقلمها. ندير ان سالادي، ندير فيه شويه فرينه ما تلصقليش، نخليها تخمر مده ساعه، ساعه حتى ساعه وربع. شوفوا هكذا ولات ليس وبغيونط. فوالا، راني ما استعملتش كامل الفرينه تا هكذا تلصق. ندير لها بابي فين ونديرها نخليها تريبوزي بوندون 1 اور، ساعه كامله. نغطيها ونحطها في مضرب دافي ونديرها تخمر. كي تخمر راني نولي لكم. من بعد ما كنت تشوفوا فيها قريب ساعه، شوفوا ضعفت الحجم ديالها. نحبطها في البلان طرافاي، في البلان طرافاي نحبطها. ندير لها هكذا ونزيد نلويها هكذا. نزيد ندير لها غير شويه ماشي بزاف، نزيد نلويها هكذا هكذا. فوالا منبوده نقسموه هكذا على زوج، ومن بعد على زوج، ومن بعد هذوك الاطراف على زوج. فوالا شويه فرينه نديروا لها هكذا، نديروا لها هكذا، نعاودوا نردوها منا. راكم تشوفوا كيفاه هكذا. نلصق لكم شويه ونفارينيو لو بلان، نحكمو عود الرشطه تاعنا. انا عندي عويد صغير. شوفوا خليتو هكذا شاريط شويه طويل ماشي بزاف. هاوليك شاريط، شوفوا خليتو رقيق شويه. نديرلو 2 باستي تاع شيكولا هكذا ونلوي. فوالا شوفوا كيفاه هكذا جو رول. فوالا نكون عندنا سنيوه، كنت عندي سنيوه هنا درت لها بابي فين ونستفهم هكذا ونخليهم يخمروا. نزيد ندير وحده قدامكم باش تشوفوا الحجم كيفاش. شوفوا الفرينه ماشي بزاف، غير باش ما تلصق لكمش في البلان طرافاي. هكذا خليوها خشينه، حلوها. فوالا ما يخفاكمش يزيدوا يدوبليو دو فوليوم، كيزيدوا يخمروا يزيدوا يدخلوا الكوشه. فوالا صوتي 2 باستي هكذا ونروليوهم. فوالا هكذا ونحطها هكذا، خليهم يخمروا
نخدمهم نخليهم يخمروا ونولي لكم. شوفوا هنايا الله يبارك قرب لهم الكاميرا، شوفوا كيف خمروا. هنا راني وجدت لهم صفار بيض وشويه تاع نسكافيه قهوه سريع الذوبان، راني خلطتها بيان ودوك نباديجونيهم غير بشويه. والكوشه ما يخفاكمش هيك شاعله كيما درتهم وقت اللي درتهم يخمروا. شعلتها والطياب تاعهم يكون 20 مينوت. شعلوا لهم الكوشه تاعكم من الفوق ومن التحت يحماروا هكذا. هادوما لي بتي بان و شوكولا، بتي بان و لي بالشيكولا. شوفوا كيف خمروا، خلوهم حتى يخمروا هكذا. هكذا فوالا. دوك نديرهم يطيبوا، كي يطيبوا نولي ليكم نوريهم لكم في طبق التقديم. هاو البريوش تاعنا من بعد ما طاب خدالي في الكوشه واحد 20-25 دقيقه. شعلت من الفوق ومن التحت. شوفوا كيفاش جاو، شوفوا قدامكم، شوفوا كي القطن. صدقوني بنان والله. غديروهم للدراري كي يجوا هكذاك من المدرسه من مسيد على الربعه، يصيبوهم سخونين، درتوهم لهم يفرحوا يشربوا بهم حليبه تاعهم. وان شاء الله يكون هذا الفيديو عجبكم. وشوفوا نقسم معكم هذه الحبه هايلك. شوفوا كيفاش جا، شوفوا كي القطن، شوفوا كيفاه وتشوفوا فيه كيفاش. جربوه ما تندموش. وان شاء الله نكون خفيفه عليكم في هذا الفيديو. في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.